أهلا بكم مع إكسل داتا أناليسيز أند بروبلم سولفينج. معكم مفيد أبو سيف. بعد ما تكمل هذا الكورس يمكنك أنك تتعامل مع الصيغ والدوال وتتعامل مع البحث والفرز والتصفية المتقدمة، كما يمكنك أن تتعامل مع أصناف الرسوم البيانية وإزاي ترسم دالة رياضية ودمج البيانات من جدول واحد أو من عدة جداول في صفحة واحدة أو في عدة صفحات. كما يمكنك إنشاء بيفوت تيبل اللي هو جدول محوري وتستخدمه في التحليل، ويمكنك التعرف على باور كويري واستخدامها مع الباور بيفوت تيبل والتعامل مع بيانات خارجية لأكثر من 2 مليون ريكورد. يمكنك أن تحل المشكلات باستخدام أدوات ماذا لو أو السولفر، ويمكنك أيضا أن تسجل ماكرو وتعرف زر على استخدامه. كما يمكنك أن تستخدم أدوات التحليل تول باك، وهناخد منها مقياس أنوفا والإحصاء الوصفي والمدرج التكراري. كما يمكنك إنشاء المقاييس والكي بي آي اللي هي Key Performance Indicator، وكمان يمكنك إنشاء صفحة لإدارة بياناتك اللي هي الداشبورد من البداية. محتوى الدورة 6 فصول و17 محاضرة في حوالي 5 ساعات. الفصل الأول مقدمة على إكسل في 4 محاضرات عن الصيغ والدوال والفيلو كاب فانكشن والادفانسد فلتر وعملية الدمج. والفصل الثاني عن الرسوم البيانية ورسم الدوال الرياضية له محاضرتين. والفصل الثالث عن البيفوت تيبل والباور كويري، وده فيه كل المعلومات عن الجدول المحوري والاستعلام المتقدم. الفصل الرابع عن أدوات ماذا لو وأدوات حل المشكلات. هناخد جول سيك في المحاضرة الأولى وداتا تيبل في المحاضرة الثانية وسولفر في المحاضرة الثالثة. الفصل الخامس لأناليسيس تول باك، وده هناخد فيه الإحصاء الوصفي والمدرج التكراري ومقياس أنوفا. في الفصل السادس والأخير هناخد الداشبورد اللي هي صفحة إدارة البيانات والمقاييس والكي بي آي. الطلاب المستهدفين في هذه الدورة هم المعلمين وطلاب الجامعات وطلاب البحث العلمي والمحاسبين والمحللين ومسؤول التسويق، وأي أحد يريد أن أو يود أن يطور من إمكاناته أو قدراته في إكسل. شكرا لكم ونلقاكم في المحاضرة الأولى.